السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشواق طيور زينة في قناة نور علي، أحييكم. هذا الموضوع اللي راح أقدمه ربما هو متكرر، وأنا من طبعي ما أحب المواضيع المتكررة، تصير مملة بالنسبة للمشاهد. لكن طلب بعض الأخوة جبرني أني أعيد هذا الموضوع، وهو عندي طائر وحشي. هاي الكلمة دائما تتكرر، طائر وحشي، وأحتاج بالتفصيل شلون يصير أليف. هذا الطائر جابه لي ولد عمي وصديقي، قال لي محتاج تسوي أليف، لأنه هو أنا من طالعة الطير كان عمره سنة ونص أو أكثر. ف وهو مشتري من عائلة كان عندهم أطفال ومتعرض للخوف، الطائر وجدا جدا وحشي. فالخطوة الأولى طلبت منه إنه يخليه بقفص ويوفر له الأكل والشرب حتى يشعر بالأمان، تقريبا شهر كامل. وبعد الشهر نبدأ بالبرنامج. البرنامج الأول تفتح القفص بهدوء وتحاول تحط الأكل بيدك، طبعا جوعة 6 ساعات إلى 7 ساعات مو أكثر. وبالليل ضروري ينام شبعان حتى لا يحس بتعب وخطية، مسكين يجوع أكثر من 6 ساعات 7، وبالليل ضروري ينام شبعان. والطائر هو عدو اللدود الإيد، لأن الإيد تسبب له مشاكل كثيرة وتعقده من كثر الصيد والخوف، يتعرض كم مرة يصيدونه. فأول خطوة تشيل الحاجز هذا، الخوف اللي بينه وبين الإيد، وتحسس إن هاي الإيد مصدر أمان حقه مو مصدر خوف. ودائما تقدم الأكل بيدك بعد الشهر، يعني دائما عدة مرات باليوم تقدم الأكل بيدك. يعني نفتح الباب القفص بهدوء والأكل بيدك، جلستك تصير جلسة مريحة قريبة على القفص حتى ما تتحرك كل ساعة، حركة مفاجئة تخوف الطير. تقدم إيدك بهدوء للطائر وما تستسلم، مو تقول 10 دقائق وتالي ما ياكل ووخر عنه. أظل أنتظر. تنتظر وهو باعتباره جوعان والماء متوفر يمه، ربما يجي. ربع ساعة وأنا حاط إيدي، لحد الآن ما أكل، لكن اقترب من إيدي وهو خائف جدا. وأخيرا حاول ياكل، لكنه بعده خايف، لأن مثل ما قلنا الطير كبير، مو بالسهولة يتعلم من أول مرة أو أسبوع أو أسبوعين أو شهر. يعني مستحيل أطلع من القفص إذا ما أتأكد أنه هو تعلق بإيدي وحس أن هاي الإيد مصدر أمان له وما يخاف منها، حتى لا يأذي نفسه إذا طار. وهذا القانون يعني والقاعدة والأسلوب يتطبق على كل الطيور، من الدرة والروز والفيشر والباسيفيكي، لأن كل الحيوانات إذا تحس بالأمان وتحسسها أنك رؤوف فيها وما تأذيها وأنك تهتم فيها ما تخاف. طبعا هذا تيدي على الموبيل جاي يضايقنا يغار من عنده. يعني حاليا أنا أحاول أسحب إيدي منه بهدوء حتى أحاول أخليه يصعد على إيدي، لأن مثل ما تلاحظون هو إيد على الستاند، رجل على الستاند ورجل على إيدي. إذا تعب من هاي الطريقة راح يحاول يرفع رجله الثانية من الستاند ويحطها على إيدي. وأخر عن الكاميرا يا تيدي.
وهاي صفة الصبر. المفروض المربي يكون عنده صبر، لأن التدريب بدون صبر وترويض بدون صبر ما يقدر. وبعض الأخوة يلبس له قفاز أو يجيب له قطعة قماش يلزم فيها الطيور، هاي أنا ما أشجعها طريقة صراحة، وأعتقد تزيد الطير خوف. أحسن طريقة بالهدوء تكسب ثقة الطير. وطبعا إذا كان عندك طير أليف هم يشجع. أنا خليته أول هذا ياكل برا قفص من إيدي، هم يساعد. بس مو شرط إذا واحد ما عنده طير أليف مو شرط يجيب له طير أليف، بس هاي أسهل طريقة. راح يجرأه ويخليه ياكل الإيد ويحسسه هاي الإيد ما تخوف، وراح يقلده. وأدعو الأخوة المربين إذا واحد يحب يربي مبتدئ اقرأوا كثير كتب، استعيروا بالإنترنت، اعتمدوا. لأن كل إنسان إذا عنده مشروع أو عنده شيء يقرأ يصير عنده فكرة ويستفيد من تجارب الغير. يعني أنا ليش أشتري لي طير وما عندي معلومات يموت حسافة؟ أستفيد من الوقت قبل أشتري أقرأ أحسن. لأن أنا بصراحة عندي قاعدة، أي مشروع أقدم عليه أو خطوة أقدم عليها أقرأ. يعني أنا قبل لا أتزوج كنت شاب، أخذت لي كتب أقرأ كثير قبل الزواج. قبل لا يصير عندي طفل أقرأ عن تربية الطفل، أقرأ. إذا أنوي أتعلم الصداقة بداية حياتي أقرأ كتاب الصداقة والأصدقاء. فكل خطوة أو أي مشروع تقدم عليه أنصح الأخوة بالقراءة، مو فقط بالطيور، بأي مشروع القراءة جدا مهمة. وما شاء الله المعلومات متوفرة. أنا أتذكر بالثمانينات وبداية التسعينات كان ما في لا إنترنت ولا في معلومات. أتعب يعني أروح أسأل الخبراء وأسأل عن أي شيء، مو فقط في تربية الطيور. أتعب يلا أحصل عن معلومة. والآن المعلومات ما شاء الله بكثرة بالإنترنت متوفرة والكتب متوفرة. فنصيحتي لأخواني الأعزاء بالقراءة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.